صيفط لي، صيفط صيفط. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير رفقي؟ بخير؟ هاني. الله يبارك فيك. واش هاد السيدة مهتم بها؟ اه طبعا، ان شاء الله، لا بغى الله. هضر معاها. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير اختي؟ بخير؟ لاباس الحمد لله، ربي يخليك فينا بخير. الله يحفظك. الحمد لله. والله ما عرفتش ما نقول، فاجأني. شوف يا شوفك يا واخا شوف. سمعت الله ديالك، راه سمعتك. انا ساكن في محمديه، لا كنتي مهتمة مرحبا. محمدية. راه déjà كنت طلعت معاك وما صدقش داك الشيء، راك عارف. هو كيكة ما صدقش. مع السيدة تقضي مع الغرض لا مهتم بها. ها هي كتشوف. مرحبا اختي، شنو بالك؟ صراحة ما كرهتش واحد في طنجة. محمدية ما ما قلتيش لي localisation، قلتي بغيت اراجي يكون معقول، ما قلت لي لا طنجة لا محمدية. نسيت ايوا انت نسيتي وانا تحمليني ما لا اطيق. نسيت. راه ما يمكنش. قولي لي ما عجبكش، ما انت ما غرضك لا بمحمديه ولا الشيكو. كان عجبك كون واخا يكون في الصرغافوره تمشي ليه. ما عجبكش صافي، قول لي ما عجبنيش صافي. انت ما والله ما كذبتي. ما عجبكش صافي، ما تقوليش ما بغيتو في طنجه. لا بصح بغيتو في طنجه، وانت ما سقسيتينيش، انا نسيت ما قلت لك شي، ما سقسيتينيش ونسيت. تا هو خصو يكون يقول 24. 44. خويا عبدو نشوفوا شي مرة اخرى نطلعوك ان شاء الله باذن الله. الله يحفظك. تحياتي اخويا، الله يسهل عليك. وخصو يكون في طنجه ضروري. علاش زعما خصو يكون في طنجه ضروري؟ علاش هاد العصبية زعما؟ لا ماشي غير المهم محمديه لا وقنيطره، المهم هاد المدن هادو لا صراحة. علاش؟